بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. في فيديو النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض الجزء الثالث والاخير من المفرش. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. السطر 22 بدايته بترتفعي ال4 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتشتغلي عمودين على كل عمود عمود. كده اشتغلنا يعتبر 3 أعمدة زي كل سطر، وده بداية التكرار معاكي بتبدأ من أول ال3 أعمدة. هنا الشغل هيختلف معانا، ركزي معايا كده عشان احنا هنا هننقص في عدد الأعمدة وعدد الغرز. أول حاجة بتشتغلي سلسلتين، هتاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي أول سلسلتين مش هتشتغلي جوه، هتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم وتشتغلي عمود، سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي عمود وسلسلتين. هنا عدد الأعمدة عندنا هيبقى زي السطر اللي قبل ده، يعني هيبقى عندنا 9 أعمدة. فبعد السلسلتين بتسيبي أول عمود وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. بعد ما اشتغلتي 3 أعمدة بتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. فكده بقى عندنا 6 أعمدة. على أول 3 أعمدة بتشتغلي على كل عمود عمود، فكده 7 وكده 8، كده بقوا 9، ومش بنشتغل على آخر عمود. يعني احنا كده اشتغلنا 9 أعمدة، ما اشتغلناش على أول عمود وما اشتغلناش على آخر عمود، تمام. فكده عندنا 3 أعمدة، سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين، يعني زي تحت برضه عندنا 3 من السلسلتين و2 من العمود، بس اللي اختلف ان احنا ما اشتغلناش جوه اول سلسلتين، تمام. تاخدي بالك كده عشان وانتي بتكرر. بعد ال9 أعمدة هتشتغلي سلسلتين، وجوه اول سلسلتين بتشتغلي عمود، سلسلتين، وجوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي عمود، سلسلتين، وبتسيبي اخر سلسلتين ما بتشتغليش عليهم، وبتشتغلي بعد كده 3 أعمدة على كل عمود عمود. فده كده بقى الشكل عندك زي ما انت شايفه كده، هيبتدي يقل معانا، بيبتدي يحود معانا كده، تمام. فانت دلوقتي الجزء ده عندك فيه 3 أعمدة، سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين، وبعدين 9 أعمدة. بعد كده بيبقى عندك برضو سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين، 3 أعمدة، يعني 2 من العمود و3 من السلسلتين زي تحت بالظبط، تمام. اهم حاجه تاخدي بالك ان احنا ما بنشتغلوش جوه السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة ولا جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة اللي في الاخر. هتشتغلي بعد كده 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. تاخدي لفتين على الإبرة، واحنا عندنا هنا الغرزة الشكل ده متكرر 5 مرات، بتسيبي أول مرة وتاني مرة وبتدخلي على العمود أبو لفة اللي في التالتة، بتسيبي الغرزتين الحشو وبتدخلي كده على العمود أبو لفة، يعني اللي في النص تشتغلي عمود 3 سلاسل وتشتغلي عمود على نفس العمود أبو لفة. هتشتغلي 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. تاخدي لفتين على الإبرة ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، وبتكرري نفس اللي اشتغلناه. يبقى انت هتاخدي بالك كده ان احنا هنا ما بنشتغلش على اول سلسلتين ولا على اخر سلسلتين، دي اهم حاجة، تمام. ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي من اول ال3 أعمدة لحد ال8 سلاسل اللي بعد العمود 3 سلاسل عمود، هتكرري كده لحد الاخر. اخر السطر 22 بعد ما اشتغلتي اخر 8 سلاسل، بعد ال8 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع.
احنا عندنا برضو الجزء ده هتحسي ان هو هيميل معاكي كده، هيقوس، بس لما هنشتغل جواه الغرز الكلاستر بيتفرد معانا زي ما كان بيحصل تحت. السطر 23 بدايته بنشتغل الأربع سلاسل والعمودين، يعني يعتبر 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، وبتسيبي أول سلسلتين بعد ال3 أعمدة، وتدخلي على السلسلتين اللي بعدهم اللي هما رقم 2 تشتغلي عمود، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي عمود، وسلسلتين. هنا برضو عندنا 3 من السلسلتين و2 من العمود. هنا هيقلوا معانا عدد الأعمدة وهيبقوا 7، كانوا 9 هيبقوا 7، فهتسيبي أول عمود وتبدأي من على التاني تشتغلي 7 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7. بيبقى فاضل عندك عمود ما بنشتغلش عليه، يعني احنا تحت كان عندنا 9 أعمدة، سيبنا أول عمود ما اشتغلناش عليه واشتغلنا 7 أعمدة، وعلى آخر عمود برضو سيبناه ما اشتغلناش عليه، أول عمود وآخر عمود ما اشتغلناش عليه. هتشتغلي سلسلتين، وجوه أول سلسلتين يقابلوكي بتشتغلي عمود، وسلسلتين عمود سلسلتين، كده بقى عندنا 3 من السلسلتين و2 من العمود. بتسيبي السلسلتين اللي في الاخر، تمام، يعني بتسيبي السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة واللي قبل ال3 أعمدة، وتشتغلي ال3 أعمدة على كل عمود عمود. تمام، ده كده شكل الجزء اللي كان عندنا زي ما انت شايفه كده بيقل معانا، الجزء اللي بيبدأ في أول السطر. لما بتكرري بنفس الطريقة كده. جينا بقى للجزء اللي هيبقى فيه غرز كلاستر، والجزء ده بيبقى عالي معانا، يعني بيبقى أعلى من الجزء ده حاجة بسيطة. هتشتغلي 8 سلاسل برضه، 1 2 3 4 5 6 7 8، وتاخدي لفتين على الإبرة وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل، تشتغلي غرزة الكلاستر التانية، تقفليها وتشتغلي ال3 سلاسل كده، ال3 تمام، وتشتغلي غرزة الكلاستر التالتة، تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل، غرزة الكلاستر الرابعة، تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا 4 من غرز الكلاستر، ما بين كل غرزة وغرزة 3 سلاسل، فبقى عندنا 3 من ال3 سلاسل، 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. هتبدأي كده تشتغلي على كل عمود من ال3 عمود، وبتشتغلي سلسلتين وتسيبي أول سلسلتين، وبتكرري كده بنفس الطريقة من أول ال3 أعمدة لحد ال8 سلاسل اللي بعد ربع غرزة كلاستر. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. آخر السطر 23 بعد ما اشتغلتي آخر 8 سلاسل بتقفلي المنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل الجزء عندك. السطر 24 بدايته هترتفعي ل4 سلاسل وتشتغلي العمودين. كده اشتغلنا 3 أعمدة، بتشتغلي سلسلتين
وتسيبي اول سلسلتين، وجوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي عمود، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي عمود وسلسلتين، فكده عندنا 3 من السلسلتين و2 من العمود. احنا تحت كان عندنا 7 اعمدة، هيقلوا معانا وهيبقوا 5. بتسيبي اول عمود واخر عمود ما بتشتغليش عليه، فهتسيبي اول عمود وابتداء من التاني هتشتغلي 5 اعمدة على كل عمود عمود كده. 1 2 3 4 5 واخر عمود مش هتشتغلي عليه. كده سيبنا اول عمود واخر عمود، فبقى عندنا 5 اعمدة. بتشتغلي سلسلتين عمود جوه اول سلسلتين، سلسلتين عمود جوه تاني سلسلتين، سلسلتين، وبتسيبي اخر سلسلتين اللي قبل ال3 اعمدة مش بتشتغلي عليهم. تمام. وبتشتغلي على كل عمود من 3 عمود. يبقى انت كده عرفتي ان احنا مش بنشتغل على اول سلسلتين بعد ال3 اعمدة وعلى اخر سلسلتين قبل ال3 اعمدة. ده كده بقى الشكل عندك في الجزء ده. تمام. هنا هينقص معاكي عدد السلاسل وهنشتغل 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 وتاخدي لفتين على الابره. واحنا عندنا الجزء ده في السطور الجايه كلها هيبقى بغرزه الكلاستر. تمام. هندخل جوه اول 3 سلاسل نشتغل غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، غرزة كلاستر، 3 سلاسل، وغرزة كلاستر. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي جوه ال3 سلاسل رقم 2 برضو بتشتغلي صدفة من غرزة كلاستر، 3 سلاسل غرزة كلاستر. بتقفليها وتشتغلي 3 سلاسل. كده بقى عندنا صدفتين ما بينهم 3 سلاسل، يعني زي تحت، بس في السطور الجاية هيبقوا غرز كلاستر، مش هنشتغل بقى زي ما كنا بنشتغل هنا كده. هتشتغلي غرزة الكلاستر جوه ال3 سلاسل، ثلاث سلاسل، غرزة الكلاستر التانية. كده بقى عندنا 3 صدفات. هنشتغل 6 سلاسل، يعني بعد ال3 أعمدة في 6 سلاسل، وبعد غرزة الكلاستر قبل ال3 أعمدة في 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. هتشتغلي كده على كل عمود من 3 عمود وتكرري نفس اللي اشتغلناه دلوقتي. هتكرري كده من أول ال3 أعمدة لحد ال6 سلاسل اللي بعد الصدفة التالتة. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر ال24 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 6 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل الجزء في السطر ال24. السطر ال25 بدايته بترتفعي ال4 سلاسل وبتشتغلي العمودين. بداية أول كل سطر ب3 أعمدة. تشتغلي سلسلتين وبتسيبي أول سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي عمود
وسلسلتين، جوه السلسلتين بتشتغلي عمود وسلسلتين. فكده في اول السطر بقى عندنا زي اول كل سطر 3 اعمدة، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين، 3 من السلسلتين و2 من العمود. هنا عندنا 5 اعمدة في السطر اللي تحت، هنقصهم وهيبقوا 3. فبتسيبي اول عمود وتبدأي من على التاني تشتغلي 3 اعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. كده ناقص عدد الأعمدة معانا وبقى 3 زي ما انت شايفة كده. تمام. هتشتغلي سلسلتين عمود جوه أول سلسلتين يقابلوكي، سلسلتين عمود جوه السلسلتين اللي بعدهم، وسلسلتين. كده بقى عندنا برضو 3 من السلسلتين و2 من العمود. بنسيب آخر سلسلتين ما بنشتغلش عليه، وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. وده كده شكل الجزء عندك، وده كده بداية التكرار معاكي من أول ال3 أعمدة. هنا برضو الشغل هيبقى 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، يعني فرق ما بين ال3 أعمدة وغرزة الكلاستر اللي هنشتغلها دلوقتي 6 سلاسل. هنا عندنا 1 2 3 4 5، 5 من ال3 سلاسل. جوه كل واحدة منهم هنشتغل صدفة من غرزة الكلاستر ما بينهم 3 سلاسل. فبتدخلي كده جوه أول 3 سلاسل وتشتغلي الصدفة الأولى، غرزة كلاستر، وبعدها 3 سلاسل وبتشتغلي غرزة الكلاستر التانية. فكده بتكمل معانا الصدفة وبتبقى عبارة عن غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. زي ما قلت لك احنا الجزء ده كله هيبقى عندنا بغرز الكلاستر. كده احنا اشتغلنا صدفة. تمام. جوه اول 3 سلاسل تاخدي لفتين على الابره، وجوه ال3 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي نفس الصدفة، يعني مفيش فرق سلاسل بين الصدفة واللي بعدها. هتدخلي كده وتشتغلي الصدفة التانية، غرزة كلاستر، تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي في نفس المكان غرزة الكلاستر التانية اللي بتكمل الصدفة. تمام كده. فانت كده عرفتي ان احنا جوه كل واحدة من ال3 سلاسل هنشتغل صدفة، ومفيش فرق سلاسل بين الصدفة واللي بعدها. فدلوقتي هتشتغلي صدفة وبعدين الصدفة اللي بعدها والصدفة اللي بعدها، يعني هتشتغلي 3 من الصدفة، مفيش فرق سلاسل بين الصدفة واللي بعدها. السلاسل جوه الصدفة ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها. هتشتغلي دلوقتي 3 صدفات ونرجع نكمل. انا كده كملت، فكملتهم 5 صدفات، 1 2 3 4 5. جوه كل واحدة من ال3 سلاسل اشتغلنا صدفة، وكان عندنا 5 من ال3 سلاسل. تمام. في الجزء ده برضو عندك 5 من ال3 سلاسل اللي هو بيبقى ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها في الصدفة. هتعدي كده عندنا 1 2 3 4 5. لو لقيتي اكتر يبقى انت اشتغلتي سلاسل بين الصدفات. هتراجعي الجزء ده كده وانت شغالة، عشان ده اللي هيترتب عليه في السطور الجاية عدد الصدفات يطلع مظبوط معاكي. بعد الصدفة رقم 5 بنشتغل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، ويبدأ معاكي التكرار من أول ال3 أعمدة. هتشتغلي على كل عمود عمود، وبتكرري من أول ال3 أعمدة اللي بنشتغلناهم في الأول لحد ال6 سلاسل اللي بعد الصدفة رقم 5. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. اخر السطر ال25 بعد ما كررتي واشتغلتي اخر 6 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل الجزء عندك. وزي ما انت شايفة احنا عندنا الجزء ده بيقل فيه عدد الغرز، وهنا بيزيد عدد الغرز. السطر 26 بدايته بترتفعي ال4 سلاسل وبتشتغلي العمودين. كده اشتغلنا اول 3 اعمدة في السطر، سلسلتين وبتسيبي اول سلسلتين وبتشتغلي جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود، سلسلتين
جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود. سلسلتين، وهنا عندنا 3 أعمدة، هتسيبي أول عمود وتشتغلي عمود على تاني عمود. هنا خلاص مفيش أعمدة، زي الجزء ده كده اتقفل معانا خلاص، فكله هيبقى سلسلتين عمود. هتشتغلي سلسلتين عمود على أول سلسلتين بعد ال3 أعمدة، سلسلتين عمود، سلسلتين، وبتسيبي آخر سلسلتين وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. كده 2، كده 3. فكده السطر الجزء ده كده فيه بقى كله ما بين ال3 أعمدة وال3 أعمدة عندنا سلسلتين عمود، وهنا العمود متكرر 5 مرات، 1 2 3 4 5، والسلسلتين متكررين 6 مرات، 1 2 3 4 5 6. وبعد كده هيقل معانا عدد العمود سلسلتين عكس ما كان بيحصل تحت. يعني احنا تحت كده كان بيزيد معانا، واول ما وصل ان احنا بقى عندنا 5 من العمود اشتغلنا ال3 أعمدة. هنا العكس، اشتغلنا ال3 أعمدة وبعد كده اشتغلنا 5 من السلسلتين عمود، وبيقلوا معانا في السطور الجاي. اما الجزء ده بيزيد معاكي عدد غرز الكلاستر اللي هي عبارة عن صدفات. تمام، فانت هنا هيقل معاكي عدد السلاسل ويبقوا 4، 1 2 3 4. وهتشتغلي جوه اول 3 سلاسل، يعني جوه سلاسل الصدفة نفس الصدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، وغرزة الكلاستر من 3 أعمدة بلفتين. اشتغلنا كده أول غرزة كلاستر، بنشتغل 3 سلاسل وغرزة الكلاستر التانية، ونقفلها كده. اشتغلنا جوه أول 3 سلاسل اللي هم أول صدفة، اشتغلنا نفس الصدفة. تمام، هنا برضو هيبقى عندنا 5 صدفات، بس ما بين كل صدفة واللي بعدها 3 سلاسل، فبتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي الصدفة التانية فين؟ جوه ال3 سلاسل. يعني بنسيب الجزء ده كده والشغل كله جوه ال3 سلاسل، هتشتغلي نفس الصدفة. ثلاث سلاسل وغرزة الكلاستر. تمام كده. كده اشتغلنا صدفة 3 سلاسل صدفة، بتشتغلي 3 سلاسل وبتكرري. هتشتغلي جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة صدفة، وبعدها 3 سلاسل، وجوه ال3 سلاسل صدفة، وبعدها 3 سلاسل وصدفة. فهيبقى عندنا 5 من الصدفات، بس اللي فرق عن السطر اللي تحت ان ما بين كل صدفة واللي بعدها هيبقى 3 سلاسل، اما تحت ما كانش فيه سلاسل. فهتشتغلي كده لحد ما تكمليهم 5 من الصدفة ما بين كل صدفة واللي بعدها 3 سلاسل. ده كده الشكل بعد ما كملنا الصدفات. فبقى كده عندنا في الجزء ده 5 صدفات، 1 2 3 4 5، ما بين كل صدفة واللي بعدها 3 سلاسل، 3 سلاسل واللي بعدها 3 سلاسل، وهكذا. فكده بقى عندنا 5 من الصدفات، وعندنا من ال3 سلاسل 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بتتأكدي كده من شغلك. تمام، عشان ممكن هنا تكوني اشتغلتي صدفتين ورا بعض، فبتعدي عدد السلاسل بيطلع عندك 9. بعد كده بتشتغلي ال4 سلاسل، 1 2 3 اللي هيبقوا ما بين الصدفة وما بين ال3 أعمدة. اشتغلنا كده 4 سلاسل، بيبدأ الجزء يتكرر معاكي من أول ال3 أعمدة. تمام، هتكرري كده من أول ال3 أعمدة اللي بدأنا بيهم أول السطر لحد ال4 سلاسل اللي بعد الصدفة. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر، آخر السطر ال26، بنقفل بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال27 بدايته بنرتفع ال4 سلاسل وبنشتغل العمودين، يعني اشتغلنا 3 أعمدة زي أول كل سطر. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي أول سلسلتين عشان احنا بننقص، وبتشتغلي جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود،
سلسلتين وتشتغلي العمود التاني، سلسلتين وتشتغلي العمود التالت جوه السلسلتين اللي بعده، سلسلتين وبنشتغل رابع عمود، وسلسلتين وما بنشتغلش جوه اخر سلسلتين. تمام. بعد كده بتشتغلي على كل عمود من التلاتة عمود، 1 2 3. بقى كده عندنا الجزء ده عندنا فيه 3 أعمدة، واخر الجزء 3 أعمدة وما بينهم 4 من العمود، ما بين كل عمود وعمود سلسلتين، يعني عندنا 5 من السلسلتين. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتاخدي لفتين عليه. واحنا هنا السطر زي ما بقولك في الجزء ده بيبقى كله بغرز الكلاستر، صدفات من غرز الكلاستر. احنا هنا عندنا 9 من ال3 سلاسل، بنشتغل جوه كل واحدة فيهم صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، نفس الصدفة اللي اشتغلناها تحت. تمام. فهتدخلي كده على اول 3 سلاسل تشتغلي الصدفة، بتشتغلي غرزة الكلاستر، تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي غرزة الكلاستر اللي بعدها، تمام، وتقفليها كده. احنا اشتغلنا اول صدفة جوه اول 3 سلاسل. بتتنقلي على طول جوه ال3 سلاسل، يعني مش هيبقى عندك فرق سلاسل بين الصدفة واللي بعدها زي السطر ده كده. تمام. هتشتغلي الصدفة التانية، غرزة كلاستر، تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي الصدفة كمالة الصدفة اللي هي غرزة الكلاستر التانية. تمام. احنا كده اشتغلنا صدفتين جوه اول سلسلتين عندنا، تاخدي بالك ان مفيش فرق سلاسل. تمام. فانت هتشتغلي كده جوه كل واحدة من ال3 سلاسل صدفة وبعدها الصدفة على طول، وكده اتكررت بنفس الطريقة. فالجزء ده هيبقى عندك فيه 9 من الصدفة. تمام. مفيش بين الصدفة واللي بعدها سلاسل. هتكرري كده جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتشتغلي نفس الصدفة كده. ده كده الشكل بعد ما اشتغلت جوه كل واحدة من ال3 سلاسل نفس الصدفة. فبقى عندي 9 صدفات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام. وعندنا هنا من ال3 سلاسل 9 برضه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تتأكدي كده من عدد ال3 سلاسل، عشان زي ما بقولك ممكن تكوني اتلخبطتي واشتغلتي ما بين الصدفات سلاسل. بتراجعي كده كل جزء عندك لما تشتغليه، تراجعيه عشان ما تتفاجئيش في اخر السطر ان في جزء زودتي فيه. تمام. بعد ما اشتغلتي اخر صدفة هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ويبدأ معاكي التكرار بانك بتشتغلي على ال3 اعمدة على كل عمود عمود، وبتكرري اللي احنا اشتغلناه من اول ما اشتغلنا ال3 اعمدة لحد ما اشتغلتي ال4 سلاسل اللي بعد 9 صدفة. تمام. هتكرري الجزء ده كده لحد اخر السطر. وزي ما انت شايفه احنا عندنا الجزء ده بيزيد معانا، وهنا خلاص الشكل ده بيتقفل معانا. تمام. هتكرري كده ونرجع نقفل السطر مع بعض. اخر السطر ال27 بعد ما كررتي واشتغلتي الصدفات بتشتغلي اخر 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال28 بدايته بترتفعي ال4 سلاسل اللي بنعتبرهم عمود، وبتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2. فكده بقى عندنا ال3 أعمدة اللي بيبقوا عندنا في أول كل سطر. بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي أول سلسلتين مش بنشتغل عليهم، بتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي عمود، سلسلتين، تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تاني عمود معانا، سلسلتين، وبتشتغلي جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود، وده كده تالت عمود، وسلسلتين. كده فاضل عندنا سلسلتين مش بتشتغل جواهم، بتسيبي السلسلتين وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. ده كده شكل الجزء اللي عندنا بينتهي معانا خلاص، وبقى عبارة عن 3 أعمدة و3 أعمدة في الآخر، وما بينهم 3 من العمود و4 من السلسلتين.
تمام. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، يعني هنا قال له معانا سلسلة عن السطر اللي تحت، بعد ما بقى عندنا ما بين ال3 أعمدة والصدفة 3 سلاسل. تاخدي لفتين على الإبرة، وجوه ال3 سلاسل بتوع أول صدفة بتشتغلي صدفة، نفس الصدفة من غرزة كلاستر، تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل وغرزة الكلاستر التانية في نفس المكان، يعني صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. تمام. هتشتغلي بعد الصدفة 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه ال3 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي نفس الصدفة. احنا هنا عدد الصدفات هيفضل ثابت معانا نفس عدد الصدفات، يعني تحت كان عندنا 9 صدفات، هيفضلوا برضو هما ال9 صدفات، بس هنا الفرق ما بين الصدفة والصدفة بقى 3 سلاسل، اما تحت ما كانش فيه فرق. هتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي غرزة الكلاستر التانية. كده اشتغلنا تاني صدفة، بتشتغلي 3 سلاسل وبتكرري. عندنا هنا كان في 9 من ال3 سلاسل، 9 الخاصين بكل صدفة ليها 3 سلاسل بتوعها. تمام. فانت بتدخلي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل تشتغلي الصدفة وبعدها 3 سلاسل، هتكرري كده لحد الصدفة ال9 هتشتغلي جواها 9 صدفة. تمام. متنسيش بقى ما بين كل صدفة واللي بعدها عندك 3 سلاسل. ده كده الشكل بعد ما كملناهم 9 صدفات. بقى عندنا صدفة 2 3 4 5 6 7 8 9، ما بين كل صدفة وصدفة عندنا 3 سلاسل. احنا في السطر اللي تحت كان عندنا صدفات جنب بعض ما فيش فرق سلاسل، هنا ال9 صدفات فضلوا هما بس فرق السلاسل بقى ما بين كل صدفة وصدفة 3 سلاسل. عندنا 9 صدفات دول هيفضلوا معانا لحد الاخر، هما ال9 صدفات، اللي بيزيد معانا عدد السلاسل اللي ما بين الصدفة واللي بعدها. تمام. تراجعي برضو السطر كده عشان تتأكدي ان مفيش صدفة اشتغلتيها ورا اللي بعدها او نسيتي اي 3 سلاسل. بعد الصدفة ال9 بتشتغلي ال3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي بالك ان هما بقوا 3 سلاسل، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي بانك بتشتغلي ابتداء من ال3 أعمدة اللي اشتغلناهم أول السطر. تمام. زي كل سطر كده التكرار بيبدأ معاكي من أول ال3 أعمدة، هتكرري كده لحد ال3 سلاسل اللي بعد 9 صدفة. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 28 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 29 بدايته زي أول كل سطر، بترتفعي ال4 سلاسل وتشتغلي عمودين على كل عمود. كده اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين وبنسيب أول سلسلتين وندخل جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي عمود، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي عمود، سلسلتين، وبيبقى باقي عندك سلسلتين ما بنشتغلش عليهم، بتشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود عمود. كده 2 3. فاحنا كده بقى عندنا الجزء ظاهر معانا زي ما انت شايفة كده، وبقى عندنا ما بين ال3 أعمدة وال3 أعمدة عندنا 2 من العمود و3 من السلسلتين. بعد ما اشتغلنا 3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، يعني قال له سلسلة عن السطر اللي تحت. تمام. هيبقى الفرق عندك ما بين ال3 أعمدة والصدفة سلسلتين، وما بين آخر صدفة وال3 أعمدة سلسلتين. احنا عندنا ال9 صدفات ثابتين معانا، اللي هيختلف عدد السلاسل اللي ما بين الصدفة واللي بعدها. فبتدخلي جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة تشتغلي صدفة من غرزة كلاستر، ثلاث سلاسل وغرزة كلاستر. تمام.
وبتقفليها. احنا عندنا الصدفة دي بتبقى فوق الصدفة، تمام؟ يعني زي ما انت شايفة كده الصدفات فوق بعض. هنا هيزيد عدد السلاسل ما بين الصدفة واللي بعدها. تحت كان مفيش وبعدين بقوا 3، هنا هيبقوا 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي، انك هتدخلي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتوع الصدفة، تمام؟ تشتغلي الصدفة وبعدها 4 سلاسل وتكرري صدفة 4 سلاسل، وتاخدي بالك كده ان ال3 سلاسل جوه الصدفة وال4 سلاسل ما بين الصدفة واللي بعدها. هتكرري كده لحد ما تشتغلي على ال9 صدفة. ده كده الشكل بعد ما كملناهم 9 صدفات. احنا هنا الصدفات زي ما قلت لك ثابتين 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. جوه الصدفة عندنا 3 سلاسل، اما ما بين الصدفة واللي بعدها بيبقى فيه 4 سلاسل. تاخدي بالك كده عشان يطلع معاكي الدوران مظبوط. بعد ما اشتغلنا الصدفة التاسعة بنشتغل سلسلتين، يبقى الفرق هنا ما بين الصدفة التاسعة والثلاث أعمدة سلسلتين، وما بين الثلاث أعمدة والصدفة الأولى سلسلتين برضه، تمام؟ هتشتغلي كده بقى بداية التكرار، بتشتغلي الثلاث أعمدة وبتكرري من أول ما اشتغل. يبقى التكرار عندك من أول الثلاث أعمدة، تمام؟ لحد السلسلتين اللي بعد الصدفة رقم 9. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 29 بعد ما اشتغلتي آخر صدفة بتشتغلي السلسلتين وتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 30 بدايته بترتفعي ل4 سلاسل وبتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2. كده اشتغلنا ال3 أعمدة اللي في أول السطر اللي هما بداية التكرار. هتشتغلي سلسلتين وبتسيبي أول سلسلتين وبتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي عمود وسلسلتين، وهنا ما بقاش عندنا غير عمود واحد بس، يعني الجزء اللي ما بين الثلاث أعمدة واللي بعدهم هيبقى سلسلتين عمود سلسلتين. هتسيبي السلسلتين وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. ده كده بقى الشكل عندنا، تمام؟ بقى عمود واحد بس. هنا الفرق ما بين الثلاث أعمدة وما بين الصدفة هيبقى سلسلتين برضه، 1 2. ونشتغل جوه 3 سلاسل الصدفة من غرزتين كراستر ما بينهم 3 سلاسل. اشتغلنا كده أول غرزة، هنقفلها ونشتغل 3 سلاسل ونشتغل غرزة الكلاستر التانية. يبقى احنا كده على أول صدفة اشتغلنا صدفة. هنا الفرق زاد وبعد ما كان 4 سلاسل بقى 5، فهتشتغلي 1 2 3 4 5. وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي، انك بتدخلي جوه كل واحدة من 3 سلاسل الصدفة تشتغلي صدفة وبعدها 5 سلاسل، فالجزء ده هيبقى عندك فيه 9 صدفات ما بين كل صدفة واللي بعدها 5 سلاسل، تمام؟ هتكرري كده لحد ما توصلي للصدفة التاسعة. ده كده الشكل بعد ما اشتغلنا 9 صدفات ما بين كل صدفة واللي بعدها 5 سلاسل. بعد ما اشتغلتي الصدفة رقم 9 بتشتغلي السلسلتين وتشتغلي ال3 أعمدة على كل عمود عمود، وتبدأي تكرري من أول ال3 أعمدة لحد السلسلتين اللي بعد 9 صدفة. هتكرري كده من أول ال3 أعمدة لحد الصدفة رقم 9. بتكرري ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر 30 بعد ما اشتغلتي آخر صدفة بتشتغلي السلسلتين وبتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 31 بدايته هترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4 وبتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2. كده اشتغلنا 3 أعمدة على ال3 أعمدة. بتشتغلي سلسلتين 2 وتشتغلي ال3 أعمدة، يعني السلسلتين هيعدوا من فوق السلسلتين عمود سلسلتين، وتشتغلي ال3 أعمدة على كل عمود عمود.
كده الجزء ده زي ما انت شايفة اتقفل معايا، فاضل له سطر ويخلص. هنا الفرق هيبقى ما بين الثلاث أعمدة وما بين الصدفة سلسلة واحدة بس، يعني قله عن السطر اللي تحت. بتشتغلي جوه الثلاث سلاسل الصدفة اللي من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. ثلاث سلاسل غرزة الكلاستر التانية. كده احنا اشتغلنا الصدفة جوه التلات سلاسل بتوع الصدفة اللي تحت، فبقوا فوق بعضين. هنا زادت السلاسل اللي كانوا 5 في السطر اللي تحت هيبقوا 6، 1 2 3 4 5 6. وتبدأي بقى تكرري تشتغلي جوه كل واحدة من الثلاث سلاسل بتوع صدفة صدفة، وبعدها 6 سلاسل هتكرري كده لحد الصدفة التاسعة بتشتغلي عليها الصدفة وبنيجي نكمل. بعد ما كملتيهم 9 صدفات ما بين كل صدفة واللي بعدها 6 سلاسل، بعد الصدفة التاسعة بيبقى عندك سلسلة واحدة. تمام. وبيبدأ بقى التكرار معاكي بانك بتشتغلي 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة، 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. وده كده شكل الصدفات عندك. بقى عندك 9 صدفات ما بين كل صدفة واللي بعدها 6 سلاسل. الجزء اللي هيتكرر معاكي من أول ال3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة لحد السلسلة اللي بعد الصدفة رقم 9. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال31 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر صدفة بتشتغلي السلسلة وبتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال32 وده السطر اللي قبل الأخير عندنا، فالشغل فيه هيبقى بطريقة مختلفة. احنا هنا هنشتغل غرزة كلاستر عشان نقفل بيها الشكل ده. تمام. انت هنا هتدخلي بمنزلقة على تاني عمود وبترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم أول عمود من غرزة الكلاستر. هتاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي على تالت عمود تشتغلي عليه عمود، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة. هتاخدي لفتين على الإبرة وجوه السلسلتين هتشتغلي عمودين بتسيبي من كل عمود منهم لفة. فكده احنا اشتغلنا 4 أعمدة من غرزة الكلاستر. هتشتغلي عمودين على أول عمود وعلى تاني عمود وبتسيبي من كل عمود لفة عليه. كده احنا اشتغلنا غرزة كلاستر من 6 أعمدة. وهنا في البداية اشتغلنا ارتفاع ال4 سلاسل، ما نقصناش سلسلة لغرزة الكلاستر عشان هنا عدد الأعمدة كتير فتتوسطن معانا مظبوط لما ناخد اللفات مع بعض كده. تمام. كده متوسطنة معانا مظبوط. فاحنا كده اشتغلنا غرزة كلاستر قفلت الشكل ده. وغرزة الكلاستر من 6 أعمدة، سيبنا أول عمود وسيبنا آخر عمود. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ويبدأ معاكي الشغل في الجزء ده. واحنا عندنا هنا كنا بنشتغل تحت صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 أعمدة. هنا هنشتغل غرزة كلاستر واحدة بس. هتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه ال3 سلاسل، يبقى غرزة الكلاستر بنشتغلها جوه 3 سلاسل الصدفة. هتشتغلي كده غرزة كلاستر من 3 أعمدة. بتقفليها وتشتغلي بعدها 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة كلاستر واحدة بس وبعدها 10 سلاسل. بتكرري بدل ما كنا بنشتغل صدفة بنشتغل غرزة كلاستر واحدة بس جوه ال3 سلاسل. اشتغلنا غرزة الكلاستر وقفلناها بنشتغل 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهو ده اللي بيتكرر معاكي في الجزء ده، انك هتشتغلي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتوع الصدفة غرزة كلاستر من 3 أعمدة وبعدها 10 سلاسل. يعني هتكرري كده فهيبقى عندك 9 من غرزة الكلاستر ما بين كل غرزة وغرزة 10 سلاسل. ده كده الشكل بقى عندك. بقى عندنا 9 من غرزة الكلاستر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ما بين كل غرزة واللي بعدها 10 سلاسل. تاخدي بالك كده من الجزء ده وانت بتكرريه ان الغرز بقت غرزة كلاستر واحدة بس.
بعد ما اشتغلنا غرزة الكلاستر التاسعة بعدها بيبقى فيه 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تاخدي لفتين على الإبرة وهنشتغل نفس غرزة الكلاستر اللي اشتغلناها في أول السطر، غرزة كلاستر من 6 أعمدة. فهتسيبي أول عمود وهتشتغلي ابتداء من تاني عمود. على تاني عمود بتشتغلي عمود وتسيبي منه لف، على التالت عمود وتسيبي لف، جوه السلسلتين عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 4 أعمدة، على سيبنا من كل عمود منهم لف. بعد كده بتشتغلي عمودين، 1 وده كملهم 5، والعمود اللي بعده بقى كده عندنا 6 أعمدة. فاحنا هنا عندنا على الإبرة 6 لفات واللفة الأساسية يعني 7 لفات. هتاخدي اللفات كلها كده مع بعض بسحبة واحدة. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. يبقى انت تاخدي بالك ان الجزء هنا ده فوقيه بقى فيه غرزة كلاستر قبلها 5 سلاسل وبعدها 5 سلاسل. اما ما بين غرزة الكلاستر اللي من 3 أعمدة واللي بعدها عندنا 10 سلاسل. بعد كده بتبدأي التكرار، والتكرار عندك بيبدأ من أول ما بتشتغلي غرزة الكلاستر اللي من 3 أعمدة جوه 3 سلاسل الصدف، غرزة كلاستر واحدة بس. بعد ما بتقفليها بتشتغلي 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. هتكرري كده من أول ما اشتغلنا غرزة الكلاستر. تمام. بتكرري كده من أول ما اشتغلنا غرزة الكلاستر الأولى، تمام، لحد ال5 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر اللي من 6 أعمدة. هتكرري الجزء ده كده وهنرجع نقفل السطر مع بعض ونكمل آخر سطر معانا. آخر السطر ال 32 بعد ما كررتي واشتغلتي ال5 سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر بتقفلي المنزلقة على راس غرزة الكلاستر اللي من 6 أعمدة. هتدخلي كده في ظهر الأعمدة وتسحبي اللفة، يعني هيبقى في نص اللفين، وتقفلي بمنزلقة. ودلوقتي هنبدأ في السطر ال 33 وده آخر سطر معانا في المفرش. احنا عندنا هنا 5 سلاسل هنشتغل جواهم 6 غرز حشو. هتشتغلي كده 1 2 3 4 5 6. يبقى جوه ال5 سلاسل اشتغلنا 6 غرز حشو، ولو حسيتي ان هو هنا هيكشكش معاكي فاشتغلي 5 بس مفيش مشاكل. بعد كده هنتنقل لل10 سلاسل، وجوه ال10 سلاسل هنشتغل في الأول 4 غرز حشو، 1 2 3 4. على غرزة الحشو الرابعة بنشتغل غرزة بيكو من 3 سلاسل، فهتشتغلي 3 سلاسل وبتقفلي كده على غرزة الحشو وبتدخلي على اللفتين بتوعها وتسحبي اللفة وتعديها من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. كده احنا اشتغلنا غرزة بيكو من 3 سلاسل. على رابع غرزة حشو هتشتغلي 3 غرز حشو، 1 2 3. وهنا هنشتغل على تالت غرزة حشو غرزة بيكو من 3 سلاسل، فبتشتغلي 3 سلاسل وتقفليهم كده منزلقة على لفتين بتوع غرزة الحشو، 3 غرز حشو، 1 2 3. على تالت غرزة حشو بتشتغلي غرزة بيكو من 3 سلاسل، 1 2 3، وبتقفلي بمنزلقة بنفس الطريقة كده على اللفتين بتوع غرزة الحشو. هتشتغلي بعد كده 4 غرز حشو، 1 2 3 4. تمام. وهو ده اللي هيتكرر معاكي جوه كل واحدة من ال10 سلاسل. هتشتغلي 4 غرز حشو، وعلى الرابعة بتشتغلي بيكو، بعدهم 3 غرز حشو، على التالتة بيكو، 3 غرز حشو، على التالتة بيكو، 4 غرز حشو، وتتنقلي بقى وتروحي تشتغلي ال4 غرز حشو وبتكرري كده بنفس الطريقة. تمام. يبقى اللي هيتكرر معاكي في كل واحدة من ال10 سلاسل هو الجزء ده كده. هتكرري لحد ما توصلي لآخر واحدة من ال10 سلاسل. بعد ما كررتي واشتغلتي جوه كل واحدة من ال10 سلاسل 4 غرز حشو، غرزة بيكو، 3 غرز حشو، غرزة بيكو، 3 غرز حشو، غرزة بيكو، 4 غرز حشو. كررنا ده وكرر معانا في الجزء ده 8 مرات. لما بتوصلي ل5 سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر بتشتغلي جواهم 6 غرز حشو، 1 2 3
4 5 6 وممكن 5 زي ما قلتلك. هتروحي على الخمس سلاسل اللي بعدهم، يعني ملناش دعوة بغرزة الكلاستر، وبتشتغلي 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 ويبدأ بقى معاكي التكرار بانك بتشتغلي بنفس الطريقة اللي اشتغلناها جوه كل واحدة من ال10 سلاسل، وهو ده الجزء اللي هيكرر معاكي طول السطر. هيبدأ معاكي التكرار من اول غرز الحشو اللي اشتغلناها جوه اول واحدة من ال10 سلاسل، ودول بيتكرروا معانا 8 مرات. 1 2 3 4 5 6 7 8 تمام. والجزء ده عندنا كده بيبقى عالي لفوق، يعني لما هتخلصي المفرش بتكويه وبتعلي الجزء ده كده لفوق عشان بيدي دوران بسيط كده. بعد ما بتشتغلي جوه الخمس سلاسل 6 غرز حشو، جوه الخمس سلاسل اللي بعدهم 6 غرز حشو. هو ده كده الجزء اللي هيكرر معاكي لحد اخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر واشتغلتي اخر غرز حشو جوه الخمس سلاسل، هتقفلي بمنزلقة على اول غرزة حشو اشتغلناها. بتدخلي كده وتسحبي الخيط وبتعديه منها اللفة اللي عليها، وبكده احنا خلاص معانا المفرش. هتاخدي لفة على الابرة وبتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط كده كبيرة شوية عشان تقفلي بيها، وهتقصي بقى الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتنزلي اللفة لتحت شوية كده عشان تبقى ايه في سوا السطر معاكي، وبعد كده بإبرة التقفيل بتنزلي في ظهر الشغل تحت غرز الحشو وبتقفليه كويس عشان ما يتفكش منك. بعد ما بتخلصي المفرش وبتقفلي خالص بتكويه بمكوى خفيفة على ظهر الشغل عشان يتفرد معاكي مطرح ايدينا تمام. ولما بتكويه بتفردي كده، بتطلعي الجزء ده كده لفوق شوية عشان هو بيبقى طالع لفوق تمام. انا دلوقتي هكويه واجي اوريكي شكله هيبقى ايه بعد ما بيتكوي. ده كده شكل المفرش بعد ما خلص وبعد ما كويته بمكوى خفيفة على ظهر الشغل. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش. ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.